بواصل التغطية معاكم مباراة القمة طبعا، تغطية كبيرة جدا ومالتي ميديا كتير وصور كتيرة وأخبار كتير. الفيديو ده فيه لقطات مهمة جدا لم تذاع على المباشر. طبعا زي ما احنا شايفين كده لعيبة النادي الأهلي ولاعيبة نادي الزمالك طبعا صحاب وعشرة عمر. وطبعا يعني بره الدنيا خالص بيتقابلوا بره وبيقعدوا في كافيهات وبيعزموا بعض ورايحين جايين على بعض. كريم الدبيس مع لعيبة الزمالك احمد حسام، ولعبه اللعبه المميزه جدا. روح رياضيه عاليه جدا كانت بين اللعيبه وبين بعض. لا، الجماهير بتحيي زيزو وبتصالحه وبتحيي لعيبه نادي الزمالك. مشهد محترم جدا من جمهور نادي الزمالك. شايفين طبعا الكواليس تاني مع بعض اهو، لعيبه الزمالك ولعيبه الاهلي مع بعض بره التعصب خالص. يعني التعصب بنشوفه في المدرج والسوشيال ميديا، ولكن في ارض الملعب وقبل الماتش وبعد الماتش بنلاقي اللعيبه مع بعض، بيخرجوا مع بعض، بيمشوا مع بعض. جمهور النادي الاهلي كان حاضر من بدري جدا، كان مقفل المدرجات بتاعته. جمهور الزمالك بدأ يحضر الماتش على الساعه 4 5 كده. المدرجات اتملت قبل الماتش بساعه. ادي الكواليس، امام عاشور بيحيي اللعيبه زمايله وبيشجعهم. شايفين الاحماء. امام عاشور تاني برضو عامل فيها دور قائد للفريق، بيحيي اللعيبه وبيشد من ازرهم. اكرم توفيق وامام عاشور دي اشرف داري. كواليس مهمه جدا ولقطات خاصه بعدسه رامي محمد. طبعا التغطيه الكامله والمباشره على الصفحه الخاصه والصفحه على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام رامي محمد 2010 رامي محمد 1911. على التيك توك طبعا انا بتشرف بالمتابعه. تابعوني ان شاء الله هتلاقوا كل جديد على الصفحه. على اليوتيوب ادي اشرف بن شرقي مع الغرف ملابس نادي الزمالك مع وامام عاشور كمان. روح رياضيه مميزه قبل الماتش. اشوفكم على خير ان شاء الله. الماتش الجاي الزمالك والاهلي، الحرس وزد.